بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنكمل مع بعض محاضرة رقم 9 Frequency Response 2. في الجزء الأول عملنا ريكابينج، وفي الجزء الثاني بدأنا في الكومن سورس امبليفاير، وخدنا مع بعض الميد باند، وخدنا مع بعض اللو فريكونسي رينج. ندخل بقى على الجزء الأطول في الحقيقة والأصعب، وهو الهاي فريكونسي رينج. الهاي فريكونسي رينج في الحقيقة ممكن نعمل له اناليسيس بكذا طريقة. هناخد أول طريقة إن احنا نستعمل ميلرز ابروكسيميشن مع الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك. يعني هنستعمل التو تكنيكس دول مع بعض، فهي دي اسهل طريقة، وفي الاخر زي ما هنشوف هنقارن الطرق دي كلها مع بعض. طب انا ليه اصلا محتاج ميلرز ابروكسيميشن؟ في الحقيقة ان احنا لما نيجي نبص على الامبليفاير بتاعنا، لو رجعنا تاني كده عشان نشوف شكل الامبليفاير سكيماتيك بتاعتنا، هنلاقي ان انا في الكومن سورس امبليفاير في الحقيقة عندي كاباسيتنس موصل للانبوت بالاوتبوت. فين الكاباسيتنس دي؟ الكاباسيتنس دي اللي هي السي جي دي بتاعت الايه، السي جي دي بتاعت المصفت بالشكل ده كده اهو. السي جي دي ده موصل الانبوت بالاوتبوت، فلوتنج كاباستور موصل التو نودز دول ببعض. هتقولي طب ما السي جي اس هو كمان فلوتنج بالشكل ده؟ اقول لك لا طبعا، السي جي اس ما هوش فلوتنج. ليه سي جي اس ما هوش فلوتنج؟ لان اصلا النود دي كده كده هتبقى ايه، هتبقى زي ما اتفقنا عباره عن شورت سيركت كده مع الجراوند، لان السي اس ده هيكون شورت سيركت عند الهاي فريكونسي. فبالتالي اللي عامل لي المشكله في الدايره دي في الحقيقه هو السي جي دي. طبعا احنا زي ما احنا متعودين انا ممكن احل الدايره دايركتلي على السكيماتيك على طول، لكن باعتبار يعني ان احنا اول مره نتعامل مع يعني هاي فريكوينسي اناليسيس، فتعالوا نعمل كده الموضوع واحده واحده ونرسم السمول سيجنال موديل. ده كده السمول سيجنال موديل بتاعنا. السمول سيجنال موديل عندي هنا برضو زي ما قلنا السيجنال سورس، وعندي هنا ار جي اللي هي ار جي 1 بارallel مع ار جي 2. المصفر بتاعي بقى هرسم هرسم الكاباستورز اللي عندي. ادي هو السي جي اس، السي جي دي هو اللي عامل المشكله، موصل الانبوت نود بالاوتبوت نود. خد بالك طبعا كل دي كده عباره عن ايه، كل دي كده عباره عن نود واحده. وعندي هنا برضو في الاوتبوت عندي السي درين بالك، وعندي هنا ده اللود كاباسيتنس بتاعتي اللي هي السي ال. الدايره دي رغم ان شكلها كبير، لكن في الحقيقه هي ما فيهاش غير تو نودز فقط لا غير. تو نودز دول اللي هم الانبوت نود اللي هي النود دي كده اهو، والاوتبوت نود اللي هي النود دي كده اهو. واحنا عارفين بقى ان كل نود بيكون معاها بول، فبالتالي الدايره دي هيكون معاها تو بولز في الحقيقه. البول اللي عند الانبوت نود ده بنسميه الانبوت بول، والبول اللي عند الاوتبوت نود ده بنسميه الاوتبوت بول. لكن عشان ابدا اطبق بقى طريقه ان احنا نجيب البول باي انسبكشن زي ما قلنا، محتاج ان انا اكسر الفيدباك كاباسيتنس دي. هنكسرها ازاي؟ هنكسرها عن طريق ميلرز ابروكسيميشن. بس قبل ما تستعمل ميلرز ابروكسيميشن ما تنساش ان ان اي فيدباك كاباسيتنس بالشكل ده هو برضو بيعمل لك فيد فورورد زيرو. فيد فورورد زيرو ده زي ما خدنا مع بعض قبل كده بيكون جيفن ان هو بيساوي الترانس كوندكتنس بتاعت الستيج مقسومه على ايه، مقسومه على الكاباسيتنس اللي عامله الفيدباك. فاحنا الستيج بتاعتنا دي الترانس كوندكتنس بتاعتها هي الجي ام، والكاباسيتنس اللي عامله الفيدباك هي السي جي دي. خد بالك ان انا كان بيبقى عندي هنا في الحقيقه اشاره سالب لما شفنا في المحاضره اللي فاتت ميلر افكت، كان بيبقى عندي هنا ماينس جي ام على الكاباسيتنس اللي عامله الفيدباك. طبعا هنا باعتبار ان الجي ام هي نفسها اصلا بالنيجاتيف، يعني الجي ام بتاعه الكومن سورس بتساوي ماينس جي ام، فالسالب هيطير مع السالب وهيديك ان الزيرو ده موجود فين، هيديك ان الزيرو ده موجود في الرايت هاف بلين. طيب تعالوا نبص كده على الزيرو ده، ده بنسميه كده الرايت هاف بلين في فورورد زيرو. وفي الحقيقه الزيرو ده بيكون مهم جدا اما نيجي ندرس ان شاء الله قدام الاستابيليتي بتاعه الاوب امب سيركتس، الاوبريشنال امبليفاير سيركتس، هيكون مهم قوي جدا الزيرو ده معانا. طيب دلوقتي الزيرو ده موجود عند اللو فريكونسي ولا موجود عند الهاي فريكونسي؟ احنا اتفقنا مع بعض ان اي اوميجا، اي بول او زيرو في الحقيقه اقدر اكتبه في صوره 1 اوفر ار سي. طب الاوميجا بتاعتنا دي كده اهو هي عباره عن ايه في الحقيقه؟ الار بتاعتها هي عباره عن 1 اوفر جي ام في الحقيقه اهو. جي ام انا ممكن انزلها تحت فتنزل لك 1 اوفر جي ام مضروبه في السي جي دي. طب احنا عارفين ان 1 اوفر جي ام دي اصلا لو امبيدنس، وعارفين ان السي جي دي ده كاباستور صغير، فالتو فاكتورز دول مع بعض هيخلوا لك هيخلوا لك الزيرو ده في الحقيقه موجود عند الفيري هاي فريكونسي. ففي الحقيقه طبيعي ان هو مش هيأثر قوي عليك، اكسبت بقى زي ما قلنا لو احنا غيرنا في السي جي دي خدناه كاباستور كبير، زي ما هنشوف ان شاء الله زي ما قلت لكم في محاضرات الاوب ام. يعني لما نيجي نديزاين الاوب امز هنلاقي ان احنا بنعمل حاجه غريبه شويه، بنقوم حاطين كاباستنس في الحقيقه بارل مع السي جي دي بالشكل ده كده اهو لما نيجي نديزاين الاوب امز.
فلما احط هنا كاباستور وكاباستور ده كاباستور كبير، ده ممكن يصغر لك يصغر لك الاوميجا زيرو، ويبدا تاني يضايقك في الاوبريشن بتاعك ويأثر لك على الاستابيليتي، والحاجات دي ان شاء الله هندرسها مع بعض قدام بالتفصيل. طب تعالوا بقى نطبق ميلرز ابروكسيميشن ونبدا نشوف البولز بتاعتنا. زي ما قلنا ميلرز ابروكسيميشن بتقولك ان انا هشيل الفيدباك كاباسيتنس ده وهحط مكانه بقى تو كاباستورز، واحد عند الانبوت وواحد عند واحد عند الاوتبوت، واحد عند الانبوت وواحد عند الاوتبوت بالشكل ده. طيب اللي عند الانبوت بيساوي ايه؟ قال لك ده بيساوي الكاباسيتنس مضروبه في واحد بلس الجين. تقول لي لا دي كانت واحد ماينس الجين، اقول لك بس خد بالك ان انا اصلا عندي هنا الجين بالنيجاتيف، فسالب مع سالب هيديك هيديك موجب. والكاباسيتنس التانية كانت بتبقى عبارة عن بتبقى عبارة عن الفيدباك كاباسيتنس مضروبة في واحد بلس واحد على الجين. خد بالك ان بقى لو الجين كبير في الحقيقة انا اقدر اهمل الترم ده كده، ولكن الفيدباك كاباسيتنس هتنزل لك زي ما هي. طيب نشوف بقى نشوف البولز اللي موجودة. هروح عند الانبوت نود وهعمل هجيب البول بتاعي ان هو عبارة عن عبارة عن هجيب كل المقاومات اللي واصلة بالنود دي واضربها في كل الكاباسيتورز اللي واصلة بالنود دي. طبعا كل ده واحنا عاملين دي اكتيفيشن للانبوت سورس بتاعي. فهاجي عند النود دي كده اهو واشوف كل الريزيستورز اللي واصلة وكل الكاباسيتورز اللي واصلة. بالنسبة للريزيستورز هلاقي ان الار سيج بارالل مع الار جي، تعال نسميها ار سيج داش عشان نختصر شوية الايكويشنز. طب بالنسبة للكاباسيتورز هلاقي هلاقي ان السي جي اس ده بارالل مع سي جي دي لما نزل عندي لما نزل عندي بميلر. اهو سي جي اس بارالل مع سي جي دي، طبعا الكاباسيتورز ان بارالل معناها ان انا بجمعهم. طبعا هنلاحظ ان انا عندي هنا بقى حاجه كنا بنسميها ميلر افكت. ميلر افكت دي ان بيحصل كاباسيتنس مالتيبليكيشن، يعني السي جي دي هي كاباسيتور صغير بس لما ينزل لك في الانبوت بينزل لك مضروب في الجين، فبيظهر لك اكنه كاباسيتور بيظهر لك اكنه كاباسيتور كبير. الملاحظه المهمه بقى اللي الناس بتغلط فيها كتير ان هو لما يجي يعوض في الايكويشن دي بالجين يقوم رايح معوض بالجين اللي احنا حسبناه في الميد باند اللي هو الفي اوت على الفي سيج. طبعا الكلام ده غلط، ده ما هواش الجين اللي حسبناه في الميد باند اللي هو في اوت على في سيج. تقولي ليه؟ هقول لك لان انا لما اجي اعوض بالجين لازم اعوض بالجين اللي ما بين التو بوينتس اللي كاباسيتور موصل ما بينهم. الكاباسيتور بتاعي دلوقتي هل هو موصل الفي سيج بالفي اوت ولا موصل الفي ان بالفي اوت؟ لا ده موصل الفي ان بالفي اوت. يبقى لازم اجيب الجين اللي هو الفي اوت على في ان مش الفي اوت على في سيج، هو ده الجين. طب هعوض بانهي جين اللي انا حسبته في الميد باند؟ انا حسبته في الميد باند. هتقولي بس ده مش كده مش هيديك نتيجه اكيوريت. اقول لك ما هو ده ميلرز ابروكسيميشن، ما ميلرز ابروكسيميشن هي اللي حلت لي المشكله دي، ان انا بعوض بالجين بتاع الميد باند وانا عارف ان ده هيكون فيه ايرور، لكن الايرور ده هيكون اكسبتابل لما اجي اعمل استيميشن للدومينانت بولز. طب الفي اوت على في ان ده انا كنت حسبته ازاي؟ كنت حسبته عن طريق الجي ام ار اوت، وزي ما قلنا الجي ام في الدايره دي الجي ام كابيتال هي في الحقيقه الجي ام سمول. طب ده كده بالنسبه للانبوت بول. نروح بقى نشوف الاوتبوت بول. برضه هشوف كل المقاومات وكل الريزيستورز اللي واصله بالاوتبوت اللي واصله بالاوتبوت نود. هلاقي بالنسبه للريزيستورز عندي عندي ار نود وار دي وار ال كلهم بارالل مع بعض، فيبقى دي كده هتبقى هتبقى ار ثيفنين اللي موجوده عندي اللي هي ار اوت في الحقيقه. طيب بالنسبه لي الكاباستورز عندي سي جي دي لما نزلت بميلر، سي درين بالك والسي ال هجمعهم مع بعض عشان هم ان بارالل، هجمعهم مع بعض زي ما قلنا لو الجين كبير اقدر احمل في الحقيقه دي كده فيفضل معايا سي ال بلس سي درين بالك بلس السي جي دي. ممكن برضه عشان نختصر بقى في الايكويشنز اخد السي ال مع السي درين بالك دول كده واسميهم سي اوت، حيث سي اوت دي بقى ان هي الكاباسيتورز اللي كانت متوصله بالاوتبوت نود اللي هي قبل ما انزل السي جي دي بميلر كانوا هم عباره عن السي درين بالك مع مع السي ال، فانا سميتهم هنا سي اوت عشان بس اختصر الايكويشنز شويه. طيب هنا بيقول لك بقى هنا بيقول لك ان في الغالب هتلاقي ان الانبوت بول هو اللي دوميننت. طب ليه الكلام ده؟ احنا خدنا مع بعض قبل كده وانا بشتغل في الهاي فريكوينسي رينج بنستعمل الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك. وقلنا في الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك ده بقى ان بيكون اقل بول هو هو الدومينانت في الحقيقه. فادي كده ده الميد باند ده الميد باند. وبعد كده بيبقى عندي في بيبقى عندي في الهاي فريكوينسي كذا بول، عندي بول والتاني والتالت. فور اكزامبل مين فيهم اللي هيحط حدود الميد باند؟ اللي هيحط حدود في الميد باند بتاعك هو اصغر واحد فيهم، هو ده اللي هيبدا يعمل لك كسره في كسره في الجين بتاعك، فهو ده اللي هيحدد لك الاوميجا هاي. فكنا بنقول بقى ان الاوميجا هاي في الحقيقه اقدر اقول ان هي approximately بتساوي parallel combination بتاع البولز كلها، اوميجا هاي 1 parallel مع اوميجا هاي 2 وهكذا.
طيب طبعا عارفين parallel combination هيديك حاجة اصغر من اصغر واحدة ايه، حاجة اصغر من اصغر واحدة فيهم. طيب برضو نرجع لنفس الفكرة ان انا زي اجيب بقى dominant by inspection، الاوميجا بتساوي 1 over ار سي. طب دلوقتي انا عايز اوميجا الايه، انا عايز اوميجا الصغيرة، انا عايز اوميجا الصغيرة. كنا قلنا قبل كده لو انت عايز اوميجا الصغيرة طبيعي انك لو انت كاباستورز قريبين من بعض انك تروح تدور بقى على النود اللي ليها هاي امبيدنس، الهاي امبيدنس نود. لكن في الحقيقة في الكيس بتاعتنا دي الكاباستورز ما هماش قريبين من بعض. ليه الكاباستورز ما هماش قريبين من بعض؟ لان انا عندي ميلر افكت، عندي كاباستنس مالتيبليكيشن اديتك هنا كاباستنس كبيرة في الانبوت، فانا عندي سي كبيرة في الانبوت. السي الكبيرة اللي في الانبوت دي هتخلي لك الايه، هتخلي لك البول اللي عند الانبوت صغير، فبالتالي هيكون هو الايه، هيكون هو الدوميننت. فده تفسير ان في الغالب هتلاقي الانبوت بول هو الدوميننت. unless ايه بقى، unless ان انت يكون عندك فرق كبير قوي في المقاومات. يعني لو انت عندك فور اكزامبل ار سي داش دي صغيرة قوي اهو، خد بالك ان انا عندي في الاوتبوت بول عندي ار اوت، ومفروض ان ار اوت دي مقاومة كبيرة المفروض. ار سيج داش انا ما اعرفش هي بتاعت السيجنال سورس في الحقيقه، ممكن السيجنال سورس ده يكون جاي من هاي امبيدنس نود او جاي من لو امبيدنس نود، انا ما اعرفش في الحقيقه. لو هي هاي امبيدنس زي الار اوت يبقى اللي هيحكم هو الكاباستور. لكن لو افترضت ان ار سيج دي جايه من لو امبيدنس ف فور اكزامبل صغيره جدا جدا، ساعتها هيكون اوميجا بي ان كبيره. فساعتها بقى ممكن تلاقي ان ايه، ممكن تلاقي ان اوميجا بي اوت تكون هي الايه، تكون هي الدومينانت بول. طب لو انا عايز بقى اطبق الاوبن سيركت كونستانت تكنيك زي ما الكتاب بيقول، زي ما قلنا هقول ان اوميجا هاي هي اوميجا هاي 1 بارلل مع اوميجا هاي 2. لما اخد الاتنين ان بارلل هيظهروا لك بالشكل ده، زي بالظبط ريزيستورز ان ايه، زي بالظبط ريزيستورز ان بارلل. فخد بالك لما ان انا اجمعهم بالشكل ده اكني بجمع الدينومينيتور بتاع ده بلس الدينومينيتور بتاع ده في الحقيقه، فيطلع لك الايكويشن مش صعبه زي ما انت متخيل، يطلع لك الايكويشن بالايه، يطلع لك الايكويشن بالشكل ده. الجزء الاولاني ده كده في الايكويشن اهو، ده كده ده كان الدينومينيتور بتاع مين، ده كان الدينومينيتور بتاع اوميجا بي ان. والجزء التاني في الايكويشن اهو اللي هو الجزء ده كده ده مين، ده كان الدينومينيتور بتاع اوميجا بي اوت. فزي بقى ما كنا بنقول لو الانبوت بول هو الدومينانت، وزي ما قلنا اللي ممكن يساعد بقى في الموضوع ده ان انا عندي هنا ميلر افكت اهو، ميلر افكت هتخلي كاباستور ده افكتفلي كاباستور كبير. فاقدر اقول ان approximately اوميجا هاي هتبقى بتساوي اوميجا بي ان جيفن بالفورميولا دي، اكني اهملت الجزء ده من الايه، اكني اهملت الجزء ده من الايكويشن. ده امتى يحصل بقى الكلام ده؟ مع الكاباسيتنس مالتيبليكيشن افكت، لما ار سيج تكون كبيره وسي ال تكون صغيره. كل الحاجات دي مع بعض طبعا سي ال خد بالك اللي هي جوه السي اوت، سي اوت اللي هو السي ال بلس السي درين بالك. طب لو العكس بقى، لو الاوتبوت بول هو اللي دوميننت، امتى الكلام ده؟ زي ما قلنا لو ار سيج بعد العكس صغيره جدا وسي ال كبيره جدا هيحصل العكس. ممكن اهمل الايه، ممكن اهمل الجزء الاولاني ده في المعادله، او اهمل الجزء ده كده اهو، ويبقى الجزء ده كده هو الايه، هو دوميننت عندي، يبقى اوميجا هاي تقريبا بتساوي اوميجا بي اوت. في ملاحظه مهمه بقى كنا قلناها قبل كده، في لو انت عندك الدوميننت بول اللي في الامبليفاير بتاعك هو الاوتبوت بول. الملاحظه دي بتقول لك ايه؟ بتقول لك ان حاصل ضرب الجين في الباندويدز، خد بالك الجين اللي هو بيساوي جي ام في الار اوت. الباندويدز بتاعك لو هو ليميتد بالاوتبوت بول هيبقى بيساوي 1 اوفر ار اوت في السي اوت. فالايكويشن دي كده هي الايكويشن بتاعت مين؟ هي الايكويشن بتاع الاوتبوت بول. ساعتها هتلاحظ ايه؟ ساعتها هتلاحظ ان الار اوت بتطير مع الار اوت، ويفضل عندك ان الجي بي دبليو مش بيعتمد على الار اوت، ما هواش فانكشن في الايه، ما هواش فانكشن في الار اوت. يعني ايه؟ يعني لما بكبر الار اوت الجين بيزيد اهو، الجين بتاعك بيزيد لما اكبر الار اوت، لكن الباندويدز هيقل ويفضل حاصل الضرب ثابت. وفي الحقيقه الافكت دي كنا بنشوف حاجه شبهها في الكاسكود امبليفاير. الكاسكود امبليفاير كان بيحصل كده برضو، النتيجه ان الاوتبوت بول هو الدومينانت بول، بتلاقي ان الجين بتاعك بيزيد في الكاسكود لكن الباندويدز بيقل. وهنشوف الموضوع ده دلوقتي ان شاء الله لما ناخد برضو الفريكوانسي ريسبونس بتاعه الكاسكود امبليفاير. فدي كده كانت اول طريقه لحل ايه، لحل الهاي فريكوانسي رينج بتاع الكومن سورس. واحد ممكن يسأل طب هل في طريقة تانية، هل ممكن احل الدايرة من غير ما استعمل ميرورز ابروكسيميشن؟ اقول لك ممكن في الحقيقة ممكن. هتقولي طب ازاي؟ اقول لك ممكن استعمل الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك فقط لا غير. هتقولي طب السي جي دي اعمل فيه ايه؟
بقول لك طبق عليه الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك. يعني ايه؟ يعني امسكه لوحده كده اهو، امسكه من رجليه واحسب ار ثيفنين بتاعته واحسب له البول بتاعه عادي خالص، وبعد كده اجمع البولز كلهم ان ايه، اجمع البولز كلهم ان باراليل. طيب تعالوا نطبق الطريقه دي كده مع بعض. الاول همسك الايه، همسك السي جي اس اهو، مسكت السي جي اس. خد بالك دلوقتي انا شغال اوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك، يعني وانا بشتغل على السي جي اس ده كده اوبن سيركت، ده اوبن سيركت، ده اوبن سيركت. السي جي اس ايه ار ثيفنين اللي هي شايفاها ار سيج بارالل مع ار جي اللي هي سميناها ار سيج داش، فادي كده اول ايه، اول بول، لكن ده كده اوميجا هاي 1. طب تعالى نشوف السي اوت. طبعا الكاباستورز اللي هم ان بارالل مع بعض دول اكنهم كاباستور واحد، فهمسك التو كاباستورز دول هم مع بعض واشطب على الباقيين اوبن سيركت. شايفين ايه؟ شايفين ار ال بارالل مع ار دي بارالل مع ار نود، يبقى كده رحت جبت ايه، رحت جبت اوميجا هاي 2. اروح على الكاباستور التالت اللي هو سي جي دي. في الحقيقة سي جي دي مش هعرف اجيب الار ثيفنين بتاعته بمجرد النظر. خد بالك انا هشطب على ده كده خلاص، وهشطب على ده وهشطب على ده. بالنسبة لسي جي دي مش هعرف اجيب ار ثيفنين بمجرد النظر، لان انا عندي هنا ديبندنت سورس ده هيلخبطني وانا بحل، لان انا لما اقفل ده كده مش معناه ان الديبندنت سورس اتقفل. خد بالك وانا بحسب ار ثيفنين انا بعمل دي اكتيفيشن لكل الاندبندنت سورسز، بس مش بعمل دي اكتيفيشن للديبندنت. طب اعمل ايه عشان احل الاشكال ده؟ عشان تحل الاشكال ده في الحقيقه روح حط بقى هنا سورس اهو، روح حط سورس في اكس واحسب لي بقى في اكس على اي اكس. عشان تحسب ار ثيفنين احسب لي في اكس على اي اكس. انا عايزك بقى تعمل بوز لمده دقيقه وتحاول تحسب دي بنفسك، تحاول تحسب ار ثيفنين اللي هي في اكس على اي اكس بنفسك. موضوع سيركت اناليسيس ستريت فورورد، بس عايز شويه تركيز فقط لا غير. طب تعالى كده نعملها مع بعض ونشوف ازاي ممكن نعمل اناليسيس لدايره زي دي. طبعا انا عشان ابسط الايه، عشان ابسط الدنيا شويه، احنا قلنا خلاص ده هيتشطب عليه، انا هحط هنا فولتج سورس اهو في اكس. تعالى نفترض ان الفي اكس كده ده الموجب وده السالب بتوعه، والاي اكس اهو هيمشي بالشكل ده. طبعا خد بالك ان دي كده مع دي كده اقدر اخدهم ان باراليل مع بعض زي ما قلنا، وسميناهم ار سيج ايه، وسميناهم ار سيج داش. برضو ممكن اخد كل المقاومات اللي هنا دول كده مع بعض in parallel كده اهو، وسميناهم مع بعض ايه، سميناهم R out. فهتلاقي الدايرة بسيطة مهياش صعبة زي ما انت متخيل. فزي ما قلنا بقى مع بعض قبل كده بحاول اعمل الاناليسيس على الرسمة مباشرة على قد ما اقدر عشان اتجنب حكاية ان انا اقعد احل equations simultaneously. طب الكي بوينت عندك عشان تحل الدايرة زي دي هي ايه؟ هي رقم واحد ان انا عندي هنا current in terms of ال VGS. انا في الاخر خد بالك عايز اجيب في اكس على اي اكس، فانا عندي حل من الاثنين في الحقيقه عشان احل الدوائر دي، وهنبص على كذا اكزامبل في المحاضره قدام. الحل الاولاني انك يا اما تكسبريس كل حاجه ان ترمز اوف اي اكس وفي اكس، فبالتالي يبقى عندك ان انا اقدر اجيب في اكس على اكس مباشره، ده الحل الاولاني. يا اما انك تكسبريس الفي اكس والاي اكس الاثنين بدلاله الفي جي اس، بدلاله الفي جي اس الاثنين. فلما تعمل كده وتقسم ال Vx على Ix بتلاقي ال VGS تطير مع ال VGS، يفضل لك الاكسبريشن اللي انت عايزه. هما دول الطريقتين اللي بتحل بيهم الدوائر كلها تقريبا، عشان برضو تافويد الموضوع ان انت يبقى عندك ايه variables كتيره في النص. طيب دلوقتي الطريقه السهله في الحقيقه ان ال VGS انا اقدر اجيبه مباشره in terms of ال Ix. ازاي؟ ما هو الكارنت اللي هو ال Ix ده ملوش مكان يمشي فيه غير ان هو يروح يمشي كده في المقاومه دي. لما يمشي في المقاومة دي يبقى كده اومز لو، هيبقى الفولت اللي موجود هنا اهو كده اهو، او الفولت هنا هيساوي ايه، هيساوي الاي اكس في الار سيج داش. خد بالك ان الفولت ده في الحقيقة هو نفسه الفي جي اس في الحقيقة. ما هو الفولت ده كده هو مين؟ الفولت ده في الحقيقة هو الفي جي اس. يبقى انا كده جبت الايه، جبت الفي جي اس اهو as a function of اي اكس. طيب ناقص بقى ان انا اطبق معادلة كي سي ال واحدة يبقى خلص الموضوع. هروح اطبق معادلة كي سي ال هنا اهو، هطبق معادلة كي سي ال هنا اهو. بس خد بالك لما اجي اطبق معادلة كي سي ال هنا اهو، انا هبقى عايز اعرف الكرنت اللي ماشي في الار اوت. هتقولي طب انا ما اعرفش الفولت اللي على النود دي بكام، اقول لك ده سهل جدا برضو تجيبه على طول باستعمال كي في الايه على الرسم مباشره من غير ما تقعد تحل ايكويشنز كتير. هتقولي ما الفولت هنا بيساوي في اكس، اقول لك لا اوعى تعمل الغلطه دي، اوعى تعمل ايه، ما اعملش. طب قولي ماينس في اكس، لا غلط برضو، اوعى تعمل الغلطه دي. الله ليه؟ ما عشان الفي اكس ده فلوتنج اصلا. هو حد قالك النقطه دي جراوند؟ النقطه دي جراوند كنت قلت لك ماينس في اكس، لكن ما هياش جراوند في الحقيقه. والله ما اجيبه ازاي؟ تجيبه عن طريق كي في ال. فين الكي في ال ده اهو، هو عامل كي في ال اهو بالشكل ده كده اهو.
هتقولي كبير طويل قوي، لا مش طويل قوي ولا حاجه، انت كده دخلت في الفي اكس باشاره سالب يبقى ماينس في اكس. بعد كده دخلت في الايه في الفولت اللي عند النقطه دي اللي انت لسه حاسبه اصلا، اللي هو الفي جي اس اللي هو حسبته بالقيمه دي كده اهو، اللي هو اي اكس في ار سيج داش بالموجب طبعا، يبقى بلس اي اكس في ار سيج داش. يبقى انت كده حسبت الايه، حسبت الفولت اللي هو اللي موجود عند النود دي. طبق بقى ايه، طبق كي سي ال. كي سي ال لما طبقه هاخد الكرنت اللي خارج اكنه هو بالموجب، هيقول لك ان اي اكس اللي هو الكرنت ده كده اهو بلس الكرنت ده اللي هو جي ام في الفي جي اس، عوض عن الفي جي اس بقيمتها يبقى بلس الجي ام في الاي اكس في ار سيج داش اهو، دي كده على بعضها هي الفي جي اس في الحقيقة، بلس بقى الكرنت اللي هو التالت بقى، ده الكرنت التالت زي ما اتفقنا هيساوي ايه، هيساوي بلس اي اكس، تعال نعمله واحدة واحدة اهو، ماينس في اكس بلس اي اكس ار سيج داش اهو، ده اللي هو الفولت اللي عند النود دي اللي هو احنا مسمينه هنا الفي اوت اللي احنا لسه حاسبينه باستخدام كي في ال اهو، على الار اوت اهو، كل ده بيساوي صفر. المعادلة دي مفيش فيها أي حاجة عندي غير الاي اكس والاي والفي اكس بس اهو، الاي اكس اهو والفي اكس اهو بس كده اهو. روح هات الاي اكس في ناحية والفي اكس في ناحية، سيبهم على بعض هيطلع لك الاكسبريشن اللي انت بتدور عليه اللي هو الاكسبريشن ده. طب دي كده قيمة ار ثيفنين، اروح اجيب بقى البول. البول هو ار ثيفنين اهو مضروب في الكاباسيتنس اللي هي سي جي دي. خلصت الكلام ده اروح اعمل ايه بقى، اروح طبق الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك، اوميجا هاي اهي هتساوي اوميجا هاي 1 بارل مع اوميجا هاي 2 بارل مع اوميجا هاي 3 بارل مع بعض، يعني بجمع ايه، بجمع مقلوبهم بالشكل ده. خد بالك لما اجمع مقلوبهم يبقى كأني بجمع الدينومينيتورز، يبقى كأني بجمع الدينومينيتور ده، تعال ناخدهم كده بالترتيب، الدينومينيتور ده اللي هو رقم 1 مع الدينومينيتور ده اللي هو رقم 2 مع الدينومينيتور ده اللي هو رقم ايه 3، لما اجمعهم مع بعض كلهم كده اهو هيطلع لك الايكويشن اللي انا هبروزها دلوقتي اهي، هيطلع لك الايكويشن دي. الايكويشن دي لو جيت قارنتها باللي احنا حسبناها بالطريقه الاولانيه اللي هي طريقه ميلرز ابروكسيميشن هتلاقيها exactly the same equation، exactly the same equation. احنا كده جبنا نفس الريزلت باستعمال طريقه تانية من غير ما استعمل ميلرز ابروكسيميشن. فلما اخد بقى الاكسبريشن اللي موجود هنا ده في الدينومينيتور وابسطه شويه، وهو الاكسبريشن ده كده اهو، اقدر اعيد كتابته انا بس مجرد بس هاخد حاجات مع بعض in parallel، يعني مش in parallel، هاخد حاجات common يعني مع بعض، اقدر اعيد كتابته في الشكل ده اللي هو exactly نفس الايه، نفس الشكل اللي احنا كنا شايفينه من الكيس الاولانيه اللي هي استعملنا فيها ميلرز ابروكسيميشن. برضه اقدر اقول بقى نفس الكلام اللي قلته المره اللي فاتت، الاول انبوت بول هو اللي دومينانت، ان ار سي داش كبيره قوي وسي ال صغيره قوي، اقدر احمل الجزء ده اللي هو جاي من الاوتبوت بول وهيطلع لي الايكويشن بالشكل ده. لو العكس الاوتبوت بول هو اللي دومينانت، اقدر الار سيج صغيره قوي اقدر احمل الترم ده واخد ده بس يطلع لك الايكويشن بالشكل ده، يكون الاوتبوت بول هو اللي ايه، هو اللي دومينانت. فخلاصة الكلام ان انا اقدر اجيب نفس الايه، نفس الاكسبريشنز من غير ما احتاج ان انا استعمل ميلر ابروكسيميشن. بس طبعا الخطوه الايه اللي احنا عملناها زياده بقى اضطرينا نجيب ار ثيفنين باي اناليسيس بقى، فميلر ابروكسيميشن وفرت علينا الخطوه دي، وفرت علينا الخطوه ان انا اقعد اجيب الايه، اقعد اجيب الار ثيفنين باي اناليسيس. يبقى احنا كده جبنا الكومن سورس هاي فريكوينسي رينج بطريقتين، اول طريقه اللي هي ميلرز ابروكسيميشن مع الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك، وتاني طريقه اللي هي الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك لوحده. طب هل في طريقه ثالثه؟ في طريقه ثالثه بقى، ان انا اعمل اكزاكت اناليسيس بقى. اكزاكت اناليسيس يعني من غير ما استعمل الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك، هعمل بقى بروت فورس اناليسيس، هاخد كل الكاباسيتورز خبطه واحده كده اهو واقعد اعمل اناليسيس بتاعي. طبعا الاناليسيس هيبقى مع ان السيركت شكلها صغير ما فيهاش غير 2 نودز بس هيبقى مرهق جدا جدا، وهديك اكسبريشن طويل في الحقيقه جدا، لدرجه ان انا ما كفاش ان انا احطه في السلايدز، هيبقى شكله وحش جدا في السلايدز. لو حد فيكم عايز يبص عليه يروح يشوف جونسون مارتن او يروح يشوف الايه رزافي، هيلاقي اكسبريشن طويل. الاكسبريشن الطويل ده في الحقيقه اقدر ان انا اكتبه بطريقه معينه. الطريقه المعينه دي هي ايه، ان انا اقدر اكتب الاكسبريشن ده ان هو عباره عن، اقدر اكتبه في الصورة دي كده ان هو واحد دينومينيتور واحد بلس بي 1 في الاس بلس بي 2 في اس سكوير. خد بالك ان لو اس بتساوي زيرو هيديك الايه، هيديك اللو فريكونسي جدا. هنا اكن ما عنديش لو فريكونسي رينج، خد بالك انا اهملت اللو فريكونسي رينج خالص، فاكن الجيم بتاعي ممتد لحد الدي سي. طبعا لو ما عنديش لو فريكونسي رينج يبقى الجيم بتاعك ممتد لحد الدي سي وبينزل بس مع الهاي فريكونسي
بينزل بس مع الهاي فريكونسي رينج. المهم فانا في الاخر عندي 2 نودز يعني 2 بولز، 2 بولز يعني عندي اس سكوير. فاقدر استعمل الدومينانت بول ابروكسيميشن بقى زي ما هي موجوده في المحاضره اللي فاتت، اللي هي المحاضره رقم 8. هتلاقوا الشرح بتاعها بالتفصيل. ان انا اعمل ايه؟ ان انا في الحقيقه اهمل الترم بتاع الاس سكوير. اهمل الترم بتاع اس سكوير اللي هو الترم ده كده اهو، ههمله. وحكاني هقول ان الايه، ان السيستم بتاعي هو فيه بول واحد بس. هو ده معنى الدومينانت بول ايه، هو ده معنى الدومينانت بول ابروكسيميشن. وهيبقى البول ده بيساوي ايه؟ بيساوي 1 على بي 1 بالشكل ده. طيب بي 1 ده بيساوي ايه؟ قلنا اصلا الايكويشن معقده قوي. بي 1 لو رحت للاكزاكت اكسبريشن بقى اللي موجود في تكست بوكس، هتلاقي ان بي 1 جيفن بالاكسبريشن الطويل ده. المفاجاه في الحقيقه ان الريزلت دي اللي احنا طلعناها الاوميجا بي دومينانت هي اللي جبناها بميثود رقم 1، واللي جبناها بميثود رقم ايه، بميثود رقم 2 اللي هي استعملنا فيها الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك وميلرز ابروكسيميشن. طب هل دي مفاجاه؟ في الحقيقه لا، هي مش مفاجاه. ليه مش مفاجاه؟ لان اصلا الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك والدومينانت بول ابروكسيميشن هما الاثنين اصلا بيزد على نفس الايه، بيزد على نفس الديريفيشن وبيزد على نفس الابروكسيميشن. هما الاثنين معتمدين على نفس الفكره في الحقيقه، والديريفيشن بتاعهم واحد في الحقيقه. فبالتالي عشان كده هما ادوني نفس الايه، هما ادوني نفس الريزلت. طب ايه الميزه بتاعت ان انا اعمل الاكزاكت اناليسيس واستعمل الدومينانت بول ابروكسيميشن؟ ان في الحقيقه الدومينانت بول ابروكسيميشن مش بس بتديك استيميشن للدومينانت بول، لا دي كمان بتديك استيميشن للنون دومينانت بول. ازاي؟ بتقولك النون دومينانت بول بيساوي B1 على B2، B1 على B2. طب انا عندي اصلا الايه، انا عندي اصلا الاكزاكت اكسبريشن، فانا عارف B1 بكام وعارف B2 بكام. فاقدر ان انا اعوض بالحاجات دي واطلع كمان استيميشن للنون دومينانت بول. هي دي الميزه القويه بقى بتاعت الدومينانت بول ابروكسيميشن عن الطريقتين اللي فاتوا. الطريقتين اللي فاتوا ادوك الاكسبريشن ده بس فقط لا غير، ادوك ده بس فقط لا غير. لكن الدومينانت بول ابروكسيميشن بتديك استيميشن الاوميجا بي دومينانت والاوميجا بي ايه، والاوميجا بي نون دومينانت. زي ما كنت بقول لكم بقى من شويه، واحنا بنعمل ديزاين للاوب امز ساعات بنعمل حاجه ممكن تحسوا ان هي غريبه شويه دلوقتي، ان احنا بنحط كاباستور كبير بارالل مع السي جي دي. يعني باجي على الكومن سورس امبليفاير بتاعي كده اهو، وقوم جاي هنا اهو كده، وقوم حاطط بايديا كاباستور ايه، حاطط بايديا كاباستور كبير. طب تخيل معايا كده لو حطيت هنا كاباستور كبير، ايه اللي هيحصل؟ الكاباستور الكبير طبعا ده هيبقى بارالل مع السي جي دي فهيجمع عليه. فكأنك لك ان تتخيل ان السي جي دي ده كبر كده اهو، وكبر هنا ايه، وكبر هنا كده اهو. لما السي جي دي يكبر بالشكل ده اقدر ان انا اهمل الترم ده، ولما اهمل الترم ده هتلاقي ان السي جي دي طار مع السي جي دي. فهتلاقي ان النون دومينانت بول في الاخر جيفن بقى جيفن ازاي؟ بقى بيساوي جي ام على سي جي اس بلس سي اوت. انا عايز بقى دلوقتي اسالكم سؤال مهم جدا جدا، باعتبار ان احنا بنأكد دايما على حكاية ان احنا نعمل ديزاين باي انسبكشن وان احنا نعمل انتويتيف اناليسيس. هل اقدر اديرايف الاكسبريشن بتاع النون دومينانت بول ده بمجرد النظر من غير اي اناليسيس؟ الاجابة اقدر. طيب ازاي اقدر اعمل كده؟ اعمل كده بوست لمدة دقيقة وفكر ازاي اقدر اطلع الاكسبريشن ده بتاع النون دومينانت بول بمجرد النظر. عشان نحل اللغز ده بقى تعالوا كده نفكر مع بعض. انا عندي السورس بتاعي واصل بالجراوند، وعندي هنا ادي الايه السي جي اس، وعندي هنا الايه، وعندي هنا السي اوت. طب انا دلوقتي بقول لك ايه؟ بقول لك ان انا وصلت هنا كاباستور كبير قوي. الكاباستور الكبير ده عند الهاي فريكوينسي هيأكت اكنه ايه؟ هيأكت اكنه شورت سيركت في الحقيقه. الكاباستور الكبير ده هيأكت اكنه شورت سيركت عند الهاي فريكوينسي. خد بالك دلوقتي انا بتكلم على نون دومينانت بول. نون دومينانت بول ده بيكون موجود عند الهاي فريكوينسي. طب لما ده يكون شورت سيركت عند الهاي فريكوينسي، يبقى المصفت بتاعي ده اكنه ايه؟ اكنه عباره عن دايت كونكتد ترانزستور. الدايت كونكتد ترانزستور ده ايكويفالنت الايه؟ ايكويفالنت الامبيدنس بتساوي 1 اوفر ايه؟ 1 اوفر جي ام. يبقى انا كده اقدر احسب البول بتاعي هنا اهو، ان البول بتاعي هيساوي 1 على ار سي. تعال نشوف كده 1 على ار سي هتساوي ايه اهو. 1 على ار سي، الار بتساوي 1 اوفر جي ام اهو، دي كده الار. والسي هي مجموع مين؟ مجموع السي جي اس بلس الايه، بلس السي اوت. السي اللي هي السي جي اس بلس السي اوت. الاكسبريشن ده زي ايه؟ هو ده هو في الحقيقه نفس الاكسبريشن اللي عندي هنا اهو.
اهو الاكسبريشن اللي انا جبته دلوقتي ده كده اهو بمجرد النظر هو في الحقيقه نفس الاكسبريشن اللي عندي هنا اهو. يبقى انا اقدر في الحقيقه اجيب ريزلت دي بمجرد النظر. وزي ما قلت لكم الريزلت دي مهمه جدا في الحقيقه، هنحتاجها لما نيجي نعمل ديزاين للتو ستيج اوب امب او التو ستيج او تي اي. يبقى احنا كده في الحقيقه بقى فصصنا الكومن سورس امبليفاير، عرفنا له فريكوانسي رينج بالتفصيل، الميد باند عارفينه من زمان، الهاي فريكوانسي رينج حليناها بثلاث طرق مختلفه، واتكلمنا على الدومينانت بول والنون دومينانت بول. ناقص حاجه كمان، ناقص ان انا اجيب ازاي الزد ان بتبيهيف مع الفريكوانسي، وازاي الزد اوت بتبيهيف مع الفريكوانسي. ما انا زمان كنت بحسب، هتقولي ما انا من زمان بحسب ار ان وار اوت، اقول لك بتحسبهم في الميد باند، لكن في الحقيقه هم كمان زي ما الجين فريكوانسي ديبندنت، برضو الانبوت امبيدنس والاوتبوت امبيدنس هيكونوا فريكوانسي ديبندنت. طب تعالوا نشوف مع بعض كده ايه، تعالوا نشوف مع بعض اهو مثال. عايز احسب الايه زد ان، وهبسط الدايره بتاعتي شويه اهو. ادي دايره الكومن سورس امبليفاير بتاعتي اهي، وعايز احسب الزد ان. هتقولي مش زد ان بانفينيتي، اقول لك زد ان بانفينيتي عند اللو فريكوانسي، لكن عند الهاي فريكوانسي دول الكاباسيتورز دول يدخلوا معاك في اللعبه، ما ينفعش ان انا اهملهم، دول بهملهم عند اللو فريكوانسي بعتبرهم اوبن سيركت، لكن ما اقدرش اهملهم عند الايه، ما اقدرش اهملهم عند الهاي فريكوانسي. طيب اعملها ازاي بقى الزد ان؟ ممكن برضه اعملها بطريقه سهله، ان انا اطبق ميلرز ابروكسيميشن. طب هعملها ازاي ميلرز ابروكسيميشن؟ هاخد السي جي دي ده وافكه، هفكه عند الانبوت وعند الاوتبوت، هوديه عند الاوتبوت زي ما قلنا بينزل تقريبا سي جي دي زي ما هو، هوديه عند الانبوت هينزل عبارة عن ايه، هينزل عبارة عن السي جي دي مضروب في واحد بلس الجين. خد بالك واحد بلس الجين هنا اهو، زي ما قلنا الجين ما بين النقطة دي والنقطة دي، اللي هو هيساوي الجي ام في الار اوت. ار اوت هنا تقريبا بتساوي ار دي، لو اعتبرت يعني ان ار دي اصغر بكتير من ار نود. لو هي مش اصغر منها موضوع بسيط خالص، هتحط ار دي بارل مع ار نود. المهم واحد بلس جي ام ار دي اهو. يبقى اللي انا شايفه في الحقيقه هيبقى عباره عن ايه، هيبقى عباره عن two capacitors in parallel اهمت، two capacitors in parallel. فالزد ان هتبقى capacitive input impedance عباره عن two capacitors in parallel، سي جي اس الكاباستور الاولاني، سي جي دي بعد لما اتضرب في الجين حصل له multiplication ده الكاباستور التاني، يبقى انا عندي هنا capacitive input impedance. طبعا زي ما قلنا ار دي لو انت عندك ار نود عايز تاخدها في اعتبارك، هيبقى ببساطه ار دي تشيلها وتحط مكانها ار دي parallel مع ار نود. طيب برضو هل اقدر ان انا احل الموضوع ده من غير ما استعمل ميلرز ابروكسيميشن؟ خد بالك دايما ان ميلرز ابروكسيميشن ما تنساش ان هو ابروكسيميشن، فبالتالي مش دايما هيكون ايه، مش دايما هيكون فاليد. طب تعالى نجرب نعمل كده اكزاكت اناليسيس. لما تيجي تعمل اكزاكت اناليسيس دايما تستعمل طريقه فرق تسد، تحاول تقسم الدايره عشان ما تعقدهاش على نفسك. يعني ايه؟ يعني الدايره دي كده اهو، لو جيت ابص عليها تاني كده اهو، انا عايز اعمل لها اكزاكت اناليسيس. طيب دلوقتي انا اول ما ابص عشان اشوف الزد انبوت بلاقي الكاباستور ده في وشي، خده على جنب بقى انت عارفه خلاص، ده هيديك 1 اوفر اس سي جي اس انت عارفه. اللي انا ما اعرفوش هي بقيه الدايره، بقيه الدايره، يبقى هو ده اللي اركز عليه، احسبه لوحده. احسبه لوحده ازاي؟ احط فولتج سورس في اكس واحسب في اكس على اكس. خد بالك انا شلت هنا ايه، شلت السي جي اس ما عملتوش ليه، هاخده على جنب. يعني انا هحسب هنا في اكس على اي اكس، خد بالك هنا في اكس على اكس ما هياش في الحقيقه اللي انا حاسبها هنا دي كده اهو، ما هياش زد ان كامله، لا ده زد ان عشان احسبها بقى كامله لازم احط سي جي اس معاها ان بارallel في الحقيقه اهو. يعني كده دي زد ان من غير الاس سي جي اس، لازم اخد اس جي اس ان بارallel. المهم احسبها ازاي؟ زي ما اتفقنا مع بعض، عندك حاجه من اتنين، يا اما تكتب لي ايكويشن ما فيهاش غير الفي اكس والاي اكس، ده الحل الاولاني، يا اما تعبر عن الفي اكس والاي اكس الاثنين بدلاله الايه، الاثنين بدلاله الفي جي اس اهو. دول الحلين اللي عندك. هنا هتلاقي في الحقيقه ان انت سهل قوي تكتب ايكويشن ما فيهاش غير في اكس واي اكس. ليه؟ لان اوريدي اصلا الفي جي اس بتاعك هو نفسه بيساوي مين، هو نفسه بيساوي الفي اكس، فالكرنت هنا على طول بيساوي الجي ام في الايه، الجي ام في الفي اكس. فسهل قوي ان انا اعمل ايه كي سي ال هنا اهو، واجيب ايكويشن فيها الفي اكس والاي اكس. هتقولي بس انا اصلا ما اعرفش الفولت اللي هنا، اقول لك دي امرها هين خالص. ليه؟ هو اي اكس ده ملوش مكان يمشي فيه غير ان هو يطلع فوق كده اهو. لما يطلع فوق هيعمل لك فولتج دروب على الكاباستور ده بيساوي ايه، بيساوي امزلوا الكرنت في الامبيدنس، الكرنت اي اكس، الامبيدنس 1 اوفر اس سي جي دي، يبقى ده هيبقى اي اكس على اس سي جي دي بقى، مش سي جي اس، لا سي جي دي اه. يبقى اقدر اجيب الفولت اللي موجود هنا اهو اللي هو الفي اوت كي في ال. اعملها كي في ال ازاي اهو كده اهو، شوف كل حاجة بعملها على رسمة مباشرة، تقعد تكتب equations كتير تغلط كتير تجيب صفر ايه، تجيب صفر كبير. متكتبش equations كتير، حاول تحل على الرسمة. طيب انا هنا لما اجي اجيب ال V out بقى، ال V out هيبقى عبارة عن ايه في الرسمة دي؟
بالنسبة للفولتج دروب اللي على سي جي دي انا ماشي عكس السهم، فهيظهر معاك بإشارة ايه؟ يظهر معاك بإشارة سالب، يبقى ماينس اي اكس على اس سي جي دي. بعد كده ادخل في الفي اكس في الموجب بتاعه يبقى بلس في اكس، يبقى انا كده جبت الايه؟ جبت الفولتج اللي عند الفي اوت. طبق لي بس معادلة ايه؟ طبق لي معادلة كي سي ال واحدة فقط لا غير، هي معادلة كي سي ال واحدة، يبقى الموضوع خلص. طب تعالى ناخد الكرنت الخارج ان هو بالايه؟ بالموجب، يبقى كده هيبقى عندك ماينس اي اكس، ده هيبقى داخل، بلس جي ام في اكس، هو ده كده خارج. وبعد كده عندك بقى ايه؟ وبعد كده عندك الكرنت اللي هيمشي في الار دي والسي درين بالك. هتقول لي اعمل فيهم ايه؟ اقول لك زي ما قلنا مع بعض قبل كده، دول ان بارالل كده اهو، دول مع بعض كده ان بارالل، فخدهم بامبيدنس واحده. بتساوي كام الامبيدنس واحده؟ زي ما شرحنا في اول المحاضره، هتساوي الار درين على واحد بلس اس ار درين سي درين بالك اهو. دي عباره عن ايه؟ دي كده عباره عن الار درين بارالل مع 1 اوفر اس سي درين بالك، بتظهر لك بالايه؟ بتظهر لك بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب يبقى نكمل معادله بقى الايه؟ الكي سي ال بتاعنا، يبقى بلس الفولت بتاعي اللي هو الفي اوت بالازرق بقى كده اهو، بلس ماينس اي اكس على اس سي جي دي بلس في اكس، كل ده على المقاومه اللي احنا شايفينها دي كده اهو، اللي هي الار درين على واحد بلس اس ار درين سي درين بالك، كل ده بيساوي زيرو اهو. دي كده معادلة الايه؟ كده معادلة كي سي ال. طبعا المعادلة دي ما فيهاش اي حاجة مجهولة، ما عنديش فيها غير الاي اكس والفي اكس فقط لا غير، فاقدر من المعادلة دي اجيب الاي اكس في ناحية والفي اكس في ناحية، تقسمهم على بعض، تبسط المعادلة شوية، هيطلع لك الاكسبريشن ده. لازم تعمل الحاجات دي بايديك، ما ينفعش تقعد تتفرج. فرجة حاجة وانك تعمل حاجة بايديك حاجة تانية، ما تقعدش تتفرج على الكلام ده، تعمل كده بوز وتقفل السلايدز خالص وتحاول تعمل الكلام ده فروم سكراتش تاني بايديك. طب تعالوا نقارن بقى، هقارن ما بين الاكسبريشن اللي انا حسبته اللي هو الاكزاكت ده بالاكسبريشن اللي كان جاي من الايه؟ اللي كان جاي من ميلر افكت. طبعا خد بالك ان شيل السي جي اس من هنا، انا لسه ما حطيتهاش في الاكسبريشن اللي تحت، فمش هدخلها في المقارنه، انا كده كده لسه لازم ازودها ايه؟ لازم ازودها يعني اهو زي ما اتفقنا. المهم يعني خليها على جنب، مش هدخلها في المقارنه دلوقتي. هتلاقي ايه؟ هتلاقي ان انت عندك كان هنا اهو الترم ده كده اهو، الترم ده كده اهو موجود هنا اهو، موجود هنا، بس مش موجود لوحده بقى، مع حاجات زياده. الحاجات الزياده دي بقى هي اللي احنا اهملناها لما استعملنا ميلرز ابروكسيميشن. طب معاه ايه زياده؟ انا معايا هنا زيرو زياده، في الحقيقه معايا اهو زيرو زياده، وهنا في اس. خد بالك الاس دي هتديك ايه؟ تديك بول زياده، ان الاس دي مع الاس اللي بره هتديك اس ايه؟ تديك اس سكوير. فمعاك بول زياده ومعاك زيرو زياده عند الايه؟ عند الهاي فريكوينسي. طب عند اللو فريكوينسي، عند اللو فريكوينسي تعالوا كده نفكر مع بعض، عند اللو فريكوينسي هيحصل ايه؟ اهو عند اللو فريكوينسي في الحقيقه خد بالك بقى، عند اللو فريكوينسي لو انا اصغر بكتير، لو اوميجا بتاعتي اصغر بكتير من اوميجا بي واوميجا زيرو اللي هما موجودين هنا اهو دول، اقدر اقول ايه؟ اقدر اقول ان انا ههمل الترم ده وههمل الترم ده. لما اهمل الترم ده والترم ده هرجع لنفس الاكسبريشن بالظبط اللي موجود فوق. يبقى اقدر اقول ان ميلرز ابروكسيميشن بقى هيديك نتيجه كويسه عند اللو فريكوينسي، لكن عند الهاي فريكوينسي مش هياخد البول والزيرو دول في ايه؟ مش هياخد البول والزيرو دول في اعتباره. في ملاحظه هنا بقى برضو بيحتاجها الناس بتوع الار اف. الناس بتوع الار اف ساعات بيستعملوا اندكتيف لود، يعني بيجي يحط لك هنا اندكتور في الحقيقه. طبعا احنا عارفين الاندكتور ده معناها ان عندي هيبقى اس في ال في الحقيقه، بدل ار درين هيبقى زد درين اهي، زد درين هتساوي اس في ايه؟ اس في ال. لو خدت بالك بقى من المعادله بتاعت زد انبوت دي هنا اهو، ان انا عندي هنا اس في ار درين اهو، اس في ار درين دي تتقلب تبقى ايه؟ اس في زد درين. اس في زد درين اللي هي اس في اس ال تديك اس سكوير ال، لما تفك دي تديك جي اوميجا سكوير في ال، لما تفكها تديك ايه؟ جي تربيع بماينس واحد تديك ماينس اوميجا سكوير في ال، فهتديك ريل، ده رقم ريل مش imaginary، رقم ريل بس بالسالب. فدي بتكون equivalent في الحقيقة لنيجاتيف ريزيستنس. يعني لما يكون عندك هنا inductive load ممكن تبص من الانبوت تلاقي نفسك شايف نيجاتيف ايه؟ تلاقي نفسك شايف نيجاتيف ريزيستنس كومبوننت، ودي ممكن تعمل لك مشاكل في الحقيقة في الديزاين بتاع الار اف ال ان ايز. بتدرس بقى الحاجات دي في كورس الايه؟ في كورس الار اف ديزاين.
طب ناقص لنا بقى كده حاجة واحدة عشان ننهي علاقتنا مع الكومن سورس ننهي علاقتنا مع الكومن سورس امبليفاير، وهي ان احنا نحسب بقى الزد اوت بتاعته. طب لما نيجي نحسب الزد اوت، هل اقدر استعمل ميلر؟ طبعا لا. كانت من الكونديشنز بتاعت ميلر ان انا ما اقدرش استعملها عشان احسب اوتبوت امبيدنس، ان انا في الحقيقه لما اجي احسب الاوتبوت امبيدنس بعمل دي اكتيفيشن للانبوت اصلا، فبالتالي طريقه ميلر ما بتكونش طريقه ميلر مش بتكون فاليد. طب اعمل ايه؟ برضو تعالى عند الاوتبوت وحط لي سورس واحسب في اكس على واحسب في اكس على اي اكس. هتقولي فين بقيه السيركت؟ هتقولي ان انا كان عندي هنا مقاومه ار درين وكان عندي هنا كاباستورز. اقول لك شيل الحاجات دي كلها. ليه؟ ان الحاجات دي سهله، هاخدها ان باراليل في الاخر مع اللي هيطلع لي. ركز على الحاجه الصعبه اللي هي مش بتيجي بمجرد النظر. فاحنا بنجيب الحاجه اللي هي مش بتيجي بمجرد النظر عن طريق الايكويشنز، بعد كده نحطها بقى باراليل مع اي حاجه كانت موجوده بمجرد النظر. المهم، فهنمسح احنا المقاومه ناخدها بعدين مع بعض، وعايزين نحسب وعايزين نحسب الزد اوت اللي عندنا. طيب تعالوا نعملها بقى بالطريقه اللي كنت بقول لكم عليها، ان انا هاكسبريس الاي اكس از ا فانكشن اوف في جي اس والفي اكس از ا فانكشن اوف في جي اس، بعد كده اقسمهم على بعض، فالفي جي اس هتطير مع الفي جي اس ويفضل لك الاكسبريشن اللي انت عايزه. طب الاي اكس لو انا عايز اكتبه از ا فانكشن اوف في جي اس اكتبه ازاي؟ تعالوا نبص كده على الدايره بتاعتنا تاني. اهو الفي جي اس هو الفولت ده في الحقيقه، اهو الفولت ده كده هو الفي جي اس، فالفولت عند النود دي كده هو ده الفي جي اس، والكرنت اللي ماشي هنا هو ده الجي ام في الفي جي اس. يبقى في الحقيقه الاي اكس هو مجموع تو كارنتس، مجموع جي ام في في جي اس اهو ده اول كارنت اكتبه هنا اهو، ومجموع الكارنت اللي ماشي هنا اهو. الكارنت اللي ماشي هنا اهو عباره عن عباره عن الفي جي اس مقسوم على المقاومه دي. طب المقاومه دي عباره عن ار وسي ان باراليل، قلناها مع بعض كذا مره، دي ايكويفالنت لايه؟ ار سيج على 1 بلس اس مضروبه في ار سيج سي جي اس. اهو دول ما يكون عندك مقاومه باراليل مع مقاومه باراليل مع ريزيستنس. هطبق اومز لو، يبقى في سيج مقسوم على الكلام ده، فاهو في سيج في جي اس معلش مقسوم على الكلام ده اهو ار سيج تحت، واللي كان موجود في المقام ده هنا اهو هيطلع لك فوق في يطلع لك فوق في النيوميريتور. يبقى انا كده جبت الاي اكس as a function of VGS. طب عايز اجيب الفي اكس، اجيب الفي اكس ازاي؟ الموضوع بسيط خالص، اعمل لي كي في الايه واحده كده اهو، هي كي في الايه واحده كده اهو، يبقى على طول جبت جبت الفي اكس. الكي في الايه دي لو خدت بالك هعدي على في جي اس بالموجب، يبقى اكتب هنا اهو في جي اس بالموجب، وهعدي على الاليمنت ده عشان اجيب الفولت اللي عليه الكرنت مضروب في الامبيدنس. طب الكرنت هو هو اللي انا لسه حاسبه، هو ده كان الكرنت اهو اللي هو الفولت الفي جي اس على المقاومه دي كده، هو ده الكرنت اللي هيمشي في في البرانش بتاع السي جي دي. فادي الكرنت اهو اللي انا لسه حاسبه اهو، ده كده اهو، هضربه في 1 اوفر اس سي جي دي اللي هي الموجوده تحت كده اهو، اللي هي الاس سي جي دي اللي موجوده تحت. اقسم بقى الفي اكس على اي اكس وظبط المعادله، يطلع لك هو ده الاكسبريشن بتاع الزد اوت. طبعا ما ننساش بقى زي ما قلنا الاكسبريشن ده ممكن احط عليه اي حاجه ان بارallel بمجرد النظر، زي الار درين او الار نود او السي درين بالك او السي لود. لو انت عايز تاخد السي لود يعني في اعتبارك، كل ده بيتحط بمجرد كل ده بيتحط بمجرد النظر. طب هنيجي للسبيشال كيس برضو كنا لسه بنتكلم عليها، وهي السبيشال كيس دي؟ لو انا حطيت لارج كاباستور باراليل مع السي جي دي، تعال نبص على المعادله كده. لو حطيت لارج كاباستور باراليل مع السي جي دي، هيفضل عندك هيفضل عندك امبيدنس شكلها عامل ازاي؟ قبل ما نشوف الموضوع ده تعال نشوف اصلا الامبيدنس مع الفريكوانسي شكلها عامل ازاي. انا عندي الايكويشن بتاعتي هنا، لو جينا بقى ننضف ننضف الرسمه دي خالص كده اهو، اللي هنا انا عندي زيرو اهو، وهنا عندك في الحقيقه كاباستيف امبيدنس كده اهو، عندك هنا بول موجود عند الزيرو، وعندك هنا بول تاني. البول اللي موجود عند الزيرو ده هيخليك جاي اصلا كده من عند الماينس انفينيتي بسلوب بيساوي ماينس 20 دي بي بير ديكي. طب دلوقتي مين الكبير بقى، الزيرو ولا البول؟ تعالى نكتب كده الزيرو ونكتب البول ونشوف مين فيهم الكبير. الزيرو بتاعي اللي هو زيرو، تعالى نكتبهم كده اهو، الزيرو اكسبريشن بتاعه اجيبه من هنا طبعا، من هنا اهو، هيساوي هيساوي 1 اوفر ار سيج مضروبة في سي جي اس بلس سي جي دي، سي جي اس بلس سي جي دي، ده الزيرو. طب البول هجيبه منين؟ اهو البول هجيبه من هنا اهو. البول بيساوي
بيساوي جي ام على سي جي اس. هكتبه بطريقة تانية كده، هنزل الجي ام تحت اهو، جي ام في سي جي اس. طبعا هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان 1 اوفر جي ام دي لو امبيدنس زي ما احنا عارفين، لو امبيدنس، وبالتالي هتخلي البول ده عند الهاي فريكونسي، فبالتالي هيبقى قيمة البول اكبر من قيمة الزيرو زي ما احنا رسمينها كده اهو. فانت جايب ماينس 20، هيجي الزيرو يعدلك، وبعد كده يجي البول تاني ينزلك بالشكل ده. طيب قيمة الامبيدنس هنا بتساوي كام؟ تعالى نسميها زد ام. خد بالك ان انا هنا في الفريكونسي دي ممكن اعمل ابروكسيميشن بقى زي ما كنت بعمل كده في البودي بلوت، اقول ان انا اكبر بكتير من اوميجا زيرو بس انا اصغر بكتير من اوميجا بول. طب لو عملت الابروكسيميشن ده هيحصل ايه؟ خد بالك في الحقيقة ان انت عندك هنا اهو، لو انا قلت ان انا اكبر بكتير، اوميجا بتاعتي اكبر بكتير من اوميجا زيرو، يبقى اقدر اهمل الواحد ده. ولو اوميجا اصغر بكتير من اوميجا بول، يبقى اقدر اهمل كده الترم ده بتاع اس. طب هيفضل معاك ايه؟ يفضل معاك هنا اس هطير مع اس، ار سيج هتطير مع ايه؟ ار سيج هتطير مع ار سيج، وهيفضل معاك ان زد ام بتساوي سي جي اس بلس سي جي دي على جي ام سي جي دي. هيفضل معاك ده الاكسبريشن بتاع مين؟ ده الاكسبريشن بتاع زد ام. طبعا خد بالك ان لازم يطلع لك زد ام ما بتعتمدش على الفريكونسي، ما فيهاش اس. ليه؟ لان هي هنا فلات اهي، طالما هنا فلات يبقى ما هياش فانكشن في الاس. طب المهم لو رحنا بقى للسبيشال كيس، ان انا عندي لارج كاباستور بارلل مع سي جي دي، ده معناه زي ما قلنا ان سي جي دي هتبقى كبيره قوي. لو سي جي دي كبيره قوي هعمل دي، ولما اهمل دي هتلاقي سي جي دي هتطير مع سي جي دي، وهيفضل لك ان الاوتبوت امبيدنس تقريبا بتساوي 1 اوفر جي ام. هتلاقي زد ام تقريبا بتساوي 1 اوفر جي ام. وبرضه هنحتاج دي لما نيجي نعمل ديزاين للتو ستيج اوب امب او التو ستيج او تي اي. كده نكون وصلنا بقى لنهايه كلامنا عن الايه، عن الكومن سورس امبليفاير. خدنا الايه زي ما قلنا، خدنا الميد باند بتاعه، خدنا لو فريكوينسي رينج والهاي فريكوينسي رينج بثلاث طرق، وشفنا ميلرز افكت اللي موجوده فيه، وخدنا كمان الزد ان والزد اوت. لما نيجي نتكلم بقى على بقيه الامبليفايرز هنختصر شويه، يعني هنركز بقى كلامنا على الهاي فريكوينسي رينج، باعتبار ان الهاي فريكوينسي رينج ده هو اهم حاجه وانت بتعمل اي سي امبليفايرز زي ما اتفقنا. فناقص بقى نتكلم على الكومن جيت والكاسكود والكومن درين. ان شاء الله ده هيبقى في الاجزاء الجايه من المحاضره. بشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.